سلام فتوات تعطاتلتنا سمرة لومون هم زلمود حدش زينات تحزرهم قارين يقولنا كان حدش تومكم سبسكرايب قاري ترصد فيديو لايك بدنا نجمره أزوما محبرة ومرخبي دنت فصبات حدا خباتهم أزيو أقداس زغونا ملغتي يحلو فيهم حدا خبهم يوني ما ناس كسمعنا ملس ጎበዝ ስለ ቀይ ባህር ጉዳይ እያሳሰበኝ ነው ቤተሰብ በዚሁ ከቀጠልን ቁጥር ብቻ ነው ጉዳይ ቀይ ባህር የተሐሳስበንሎ በጣም የተሐሳስበንሎ በخمس እንተቀጽልና በቃ ቁጥር ጥራይና በخمس እንተቀጽልና ቀይ ባህር ክንመልስና ኢልና ተበጊስና በአንጻሩ ኤርትራውያን ሙሉ ኢትዮጵያ ወሲደም ኤርትራ ይሎም ጽሒፎም ملتي إثيوبيا وسيدهم إيرترا يلوم صحيفهم كي وصلوا تنكا يدلينال حجي كمان نايب لبه زخون خيلا بحالي تقاط أماي أنصار إيرتراوي يقتم كتري نايم سلاز قداي صبو غيرنا نحسبون عسب كي بحر نبلو زلنا قرب نحسبون له بجاهم إثيوبيا وصلوا وايهم بلالو يوني مانيا ያጸዱናል ስለዚህ እቺ ነገር እናስብበት አሰብ ቀይ ባህር የምንላትን ትንሽ እናስብበት እዛ ሐውናውን ናብ ኤርትራ ክንከይዲና እንተልኩም መገድ ማርያም ግቦሮልኩም ይዝብል ዘሎ ጉዞ ወደ አሰብ የሚል የኦሮሞ ሙዚቃ እያዳመጥኩ ነበርና ጉዞ ናብ አሰብ ዝብል ናይ ኦሮሞ ሙዚቃ ክሰምዕ ጸኒሄ قدبو سلازود أبي أحمد حجرما نبعثب ناي مخاد مدبالو وزبلي حدا نجار جنزر الساعهم ونجارالو قدامي اتقدب 7% قدبون حديثون ذهبوكم TPLF 30% يخم اللي يخملو السو كمان كابزن كابتني ناتكم سقابلو مزخون زرعنا يا نجار يلن عسب جن حقا مزراب تخوينو نسخاتكم كاب زيرو تبقيسكم قليل ايكونن انا سيريس يتزارب دلو انت خيدكم زي كتملصو انت خوليكم بزخونه جن ناي مريم منقد غبرولكم نحنا سب غندر كفيتنا لكم لنا نعسب نمخات تدليو ناي بلصقنا كادرتات كفيتنا لكم لنا هيدو ولا حد شجر يلن حلوفو ግን ከምንደ ይተምለሱ መፍላጥ ይድለይኩም ወደ አሰብ መሄድ የምትፈልጉ የብልጽግና ካድሮች ከፍተን ሂዱ ምንም ችግር የለም ግን ያው እንደማትመለሱ ማወቅ አለባችሁ ሊቃን ወድ በሻሻ ሕጋውነት ተጠቃምነት ባህሪ ካብኢዶም ትሞልቆም ምህላውም ስፈለጡ ካለ አማራጭ ብዝብል በበደላ ዘይን ቃየር ዝብል ሐሳቡን የንቁልዮም أبز قرب أوانات بموت استفلي ناي بوليتيكا نبي دكتور درجة نزغ من لسنكلو كم زيبل برشا مريت أسبن تلوت ألج تبلو ميتامن كن إرترا يرشا مريت يميلو هي ترى ورينو لما نور مياسجل إرشا مريت الله شو مان إرترا نعسب بناي حرشا مريت كتكاير تخيل يوزبل زربا ترى وري إرتراوان كنا بروم زغل ناي حرشا مريت علوم إسرائيل كو بزي زغونا ناي حرشا مريت مدربدات نبرها قري نحن عبيتنا حرشا مريت هلنا كن الله وطم نخيلنا زبل ازب زعما نفس غازل لكا جيغان زتغاننن قمتي مريت حرشا دا هلو النمبر تصبيت خمخان كنوصو كوي كالنان حدا ناي زناب وقت الدواب زبلولو بقصبت ناي لمنا مشمع زرقه حجر كو اثيوبيا سلازم بزعبا بإيرترا ناي حرشا مريت مهلاون زي مهلاون كنزارب يبلنا نعسب بناي حرشا مريت خيرونا لو ومزعينو التصفاتات نايكم ناي بوليتيكا مهور عشنتي فتسي مخقطم زخيل ايكونن سلازي نزا ازيو خاب كوننت زرحقه تراها تفتف تسفى مسيلكانا هاقراو شقر اثيوبيا كمن مرات فتح غير كامراي نتسقمات بزورة درجة مقنزاب مالتي سلازي تقدفنا يزحيش بزي عسب كنبر نخيل كوينا نهاجرو زسرقن زطفن حيل انت زي هلو نيرو بزي ودب كن معبل نخيلنا سلاز بزي ودب منبار اي كالني زبل زربا ترقم زي بلو ترختي بحقاو مقدي ودب كن رخبولو نخيل زخونا يخون مقدي يلن سلازنا عسب مملاس كم نايزي حزب هاجراو ربح مسيلهم سمعيتات النقص قصو ناي بوليتيكا فرس كقبرو زفتون زلو سبات اب جنت كنس فروكمينا إلهم كما باصعو خوليهم
ግና ውግን ህልቂትን ምስመፀ ንሳቶም ኣይትንኮፉን እዮም ስለዚ ኣብ ከምዚ ዓይነት ዕሽነት ንሕና ከም ዜጋታት ሰፊሕ ህዝቢ ድማ ከም ህዝቢ ክንሳተፍ የብልናን ንህልቂት ዝኸውን ናይ ውግእ ስልጠና ክመጽእ እንከሎ ከይዱ ዝመውት መን ምዃኑ ንፈልጥ ኢና ስለዚ ነዚ ጨካንን ንተራ ፖለቲካዊ መኽሰብ ዝዓለመና ተሓሳስባ ክንቃለሶ ኣለና ጨካኝና ተራ የፖለቲካ ትርፍ ላይ ያለመ አስተሳሰብ መዋጋት በኤአይ ወንሐንቲ ጥዕምቲ ፖፕ ተሰሪሐላ የቀይ ባህር አክሰስ ሰላማዊ በሆነ መንገድ ኢትዮጵያ ያስፈልጋል Yeah They talking loud but they ain't saying nothing real Let's set the record straight እዝናይ ፓሮዲ አርቲስቱን ጥዕም ትቁዘማላቶ ሓፋሽ ሰሚዕኻ ዶ ተናሂሎም መፅኦም ዶ ሻዕብያ ፀውዕለ ዝጎደለኒ ከመላዓለ ሻዕብያ ፀውዕለ ዝጎደለኒ ከመላዓለ ስላለይላ ላዕሎ እዚ ኮሜድያን ድማ ንህልው ኩነታት ትግራይ ብንጹር ድማ ንወዲ ወረደ መልእኽትላቶ ሰላም ደ መንግስቲ ሰላም ታይ ወደይ ዝሉር ወግዕታትኒ ሓደ ሓደ ኩናት ክጅምር እዩ ግዛዕ ልብል ወግዕታትኒ እስታይ ንጎርና ሐመይ ሓና ልበልና መሬት ትግራይ ይመለስ ተፈናቀለ ዓዱ ይመለስ ኢና ልበልና ኩናት ልባል ክጅመር ይበልና ያንሕና ይወልኹም يبلنا ممكنات البحر سورية جمهورية خاف لها إن جمهورية خمت الله أنا لها لغة جمهورية كنا محل أنا يأمن خميني أخو ما استزين حزوان تايزي كبدي أبزمت سمون دما نعقوب بالسجنا فتم تشرتشر ذاتو عبيب السرات حيزلكم كتف كبليه كساب شعو تطعمو عوت نحفاش شمبارك سوتا تعطات لتنا نايلو مدبنا زي مسل نيرس كاو طان غانب للخ مسني طان حتبرلخ